السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يعطيكم العافية شباب. في زيارة لأخونا المربي سفيان المحتسب عنده بالبيت. طبعا في حالة تسمم جماعي للطيور. زي ما احنا شايفين، تفرج هون يعني طيور كوكتيل، فراخ، حسون، جنة. هاي عصفور يعني زي ما احنا شايفين لسه هي بده يطلع الروح يعني. عصفور فيشر. وعندنا كمان كوكتيل، عندنا كمان طيور كتير والله يعني. الصراحة خسارة فادحة عند الأخ سفيان. حسون ترابي عمره سنتين، طيور فيشر. يعني حالة تسمم واضحة عند الطيور زي ما احنا شايفين. يعني أنا مش عم بلحق أطلع عصافير يعني بتموت قاعدة فجأة قدامنا يعني. الغرفة كلها صراحة صاير فيها حالة تسمم. وحسب بعد ما درست الحالة يعني، بعد ما درست الحالة تقريبا في اشي بالمية بالمية يعني. لانه بعد دراسة الحالة التغذية ثابتة، ما فيش مشاكل عليها. والمية اللي بس تغيرت يعني تقريبا، يمكن المية اللي محطوطة فيها كلور او فيها اشي سم للطيور. الطيور عم توقع واحد ورا الثاني زي ما احنا شايفين. هيهم ها، يعني قدامنا عم توقع الطيور. الله يعوض عليه طبعا. في كل الخسارات اللي صارت. طبعا بديش اطول، في كمان طيور كثير ميتة. تقريبا الغرفة كاملة يعني، الغرفة كاملة كلها وفيات يعني. لازم شباب ندير بالنا موضوع الخزانات المية. ممكن مرات المية تكون فيها الكلور عالي. او هاي حسون كمان، تفرجوا هاي حسون نزل بأرض القفص. في شو اسمه، شوي احنا بدنا اهتمام اعلى بالتنظيف. بس المشكلة مش مشكلة تنظيف للأسف، مشكلة تلوث مائي او غذائي. في تسمم واضح في الغرفة. وطبعا هذا الطير هلا انا شلت الطيرة اللي عنده ماتت طبعا. هون طبعا في كمان طيرة هيها، الله يعلم تكمل ولا لا. جوا العش طبعا كل الطيور بايضة، وتحتيها بيض وتحتيها اشي فراخ واشي كذا. حالة صعبة. الله يعوض عليها ان شاء الله. بس لازم ندير بالنا من موضوع المي دائما. الغذاء لانه ثابت، واحنا بنعرف الغذاء من وين بناخده من مكان ثقة. بس المي مرات بكون فيها مشاكل. المي العادية اللي بتتعبى لازم نعبي مية صحة، مش مية عادية. أنا حكيتها هاي وبعيدها أكثر من مرة. غرف الطيور اللي فيها إنتاج وغرف يعني مش حرام ما ينحط فيها أزازة مية صحة خاصة لهاي الطيور. يعني أزازة مية الصحة ما بتكلف الناس دينار، دينار ونص، دينارين. حلو تضلوا طيور في غرفة إنتاج. وقت بريدنج إحنا نيجي نحط طيور للطيور مية عادية. وشوفوا انتم يعني خطأ بسيط شو عمل بالطيور. خطأ بسيط. وانا خلص حسب التحليل بعد ما درست الموضوع ودرست موضوع الغذاء الموجود والحالة الموجودة حاليا. تسمم واضح. احتمال في كلور بالمية، احتمال في حدا حاطط اشي بالخزان. يعني الموضوع تلوث مائي مش تلوث غذائي. هاي في بعض الطيور لسه لا تزال. طبعا غيرنا المي عليها الطيور اللي عايشة. بس في عندنا كمان طيور زي ما احنا شايفين، في كناري، في حسون، في جولدن فينش. هو مربي شامل، عنده كل شيء تقريبا. كوكتيلات، فيشر روز، عنده كل شيء. بس الحالة اللي صارت حالة صعبة. ويعني احنا الفيديو هذا بس فقط للنصيحة لكل الاخوان ان ندير بالنا من موضوع المية والغذاء للطيور. لانه اي غلطة بسيطة في وقت انتاج بتدمر غرفة كاملة. الله يعوض عليه. وان شاء الله بشيء تاني غير هاي الطيور ان شاء الله بنحاول ننظف الغرفة منيح ونشيل اذا اي مشاكل فيها تانية. وراح اخذ عينة من الطيور احللها ان شاء الله، اشوف كيف المشكلة، ايش سببها الرئيسي. وراح اوضح الصورة للناس ان شاء الله. ان شاء الله ما بتصير هاي الحالة عند اي حدا. والله يبعدكم عن المشاكل، وموسم خير على الجميع ان شاء الله.